الصباح الخير عليكم المتبعين، وصباح النور وصباح الاناناس لجميع الناس، خوتنا كاملين المغاربة داخل الوطن وخارج الوطن. كنا خوت وغنبقاو خوت دائما ان شاء الله حتى الممات. خوتنا العزاز الله يسهل عليكم والله يطول لكم العمر ديالكم، وكنشكركم كثير الشكر بزاف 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 على التعليقات الزوينة ديالكم وعلى المتابعة ديالكم، واللي غتخلينا نستمروا ان شاء الله لقدام. وكنتمنى من الله الناس ديالنا القدام وديالنا الجداد اللي دخلوا عندنا جداد يبقاو مستمرين مع اختكم. الله يسهل عليكم الله يطول لكم العمر ديالكم فضلا وليس امرا منكم. الله يطول لكم العمر والله يجزيكم بخير ويطول لكم العمر ديالكم يا ربي الحبيب. عرفتوا علاش؟ حيت نتوما كل الناس القدام اللي كانوا عندي عارف الوضعية ديالي وعارف ان علاش درت القناة ومشات ليا القناة، واخا ما عمرني ما تخلصت منها صراحة، تخلصت منها مرة واحدة. المهم هاد l'affaire كنحكي للناس اللي عاد دخلوا عندي، اما القدام راه عارفينو ما عمري ما تخلصت منها، تخلصت منها مرة واحدة ومشات ليا. ودابا راه حنا 4 شهور ما خدمنا، ودابا كنخدموا مشات ليا السوايع. دابا المشاهدين الله يسهل عليكم كيما كتعرفوا كتشوفوا الفيديو ما فيه لا اشارة لا والو، راه كنخدموا بلا حتى شي حاجة، كنطلعوا غير السوايع ديالنا. اللي دخل شي فيديو الله يسهل عليكم الامر، الله يجزيكم بخير ويطول لكم العمر ديالكم. الا ما كملوه كامل غير يكملوا لينا السوايع. وبغينا نتعاونوا على وليداتنا كيف ما كتشوفوا درنا القناة باش نتعاونوا بها وليداتنا، ولكن ما سهلش الله. وكنتمنى من الله تدخلوا علينا بالربح، الناس اللي دخلوا علينا الجداد دخلوا علينا باقدم الربح ان شاء الله يا ربي الحبيب. يلا سي محمد سلم على المشاهدين. وغوت باش يسمعوك. صافي سي محمد هذه هي كلمته. الناس اللي قدام راه عارفينه، والناس اللي جداد تيقول جوج كلمات تيحبس. المهم اخواتي غنخليكم اليوم غندير لكم واحد الحريشه تاع على تاركه، وغتكونوا معايا ان شاء الله. كونوا معايا في الموعد وفي الفطور ان شاء الله. مرحبا بكم تفطروا مع اختكم اليوم حرشه بلديه وتقليديه ديال البادية. ما بغيناش ديك الحرشه، كنا كنديروا الحرشه ديال الزيت ديال اليوم الزيت غير واحد النقطة نهائيا، وغنديرها لكم به بسيطة. الزعتر ما زعتره ما عنديش، مرة اخرى ان شاء الله غندير لكم زعتره. اللي عنده زعتره يدير بالزعتره، ما غضرك حتى شي حاجة لا وجع لا متوصل لا بالنسبة لاي حاجة. دابا المهم انايا غنديرها غير في حيت ما بقاتش كانت مرسيطه خضراء كنلقاوها موجودة منين كانت تلقى الخير وكان، ولكن الحمد لله على كل حال. كل الله سبحانه وتعالى كل معرضه فيها خير. حنا حتى لما صبت الشتا ما عرفناش على من جات علينا، الله سبحانه وتعالى قادر بالعباد ديالو. قلت لما هذه مرسيطه انايا، اما دابا ما تلقاهاش. المهم المشاهدين حتى بحال ما هكا شوية. ملحة كتعرفوا الملحة راه عادية. وغادي ندير واحد النقيطه الزيت، ماشي بزاف الزيت، ماشي بحال الحرشه اللي كتجي مرقرقه بالزيت، لا غير شوية. هانتوما كيف شفتوا غير واحد النقيطه من الزيت. ما حنا اصلا ما بغيناش نديروها بالزيت. يلا كما كتشوفوا دابا غادا نعلك مزيان. الله يا ربي ما نقول لكمش المشاهدين، اقسم بالله كنعكد تشموا هاد الريحة، ريحه هائلة واعرة، ريحه مرسيطه واعرة، ريحه مرسيطه جات سواء كانت خضراء سواء هي يا وليدي، سواء كانت خضراء سواء كانت يابسة. حتى اليابسة كتجي زوينة، ولكن الخضراء كتعطي المفعول اكثر وكتجي زوينة اكثر. دوز من اللي شعل امك العافية يا وليدي، جيب جعويدات من ليها. ايوا صافي هكاك العزم تاعوني. عشوي عشوي يا محمد عشوي. انا غادي نخليها مزيان كتجي زوينة. راه شاعله شاعله محمد، عرفت محمد دابا صافي شاعله، خليتها تدوز عافية ولدي. محمد ولدي تيحماق على العوام، خاصو غير ها البوطه البوطه البوطه. اليوم بغيت ندير معكم هذه الحرشه تقليدية مرسيطه، راها كتجي واعرة المرسيطه يابسة هادي كما كتشوفوها دابا. كنديرها بحال هكا وكنخليها تشرب بلاتي. بارك محمد، عاودي محمد ولدي اش كاين؟ كي جاكم محمد في العويد؟ نقدر نخليها واحد شوية تشرب هانتوما كما كتشوفوا، خليوها تشرب مزيان كتجي واعرة. تخليها حتى تشرب واحد 2 دقائق ولا 3 باش كتجي رطبه، بلا زيت بلا حتى شي حاجه، تجي واعره. قويتي العافية يا سي محمد، خلي الفراح يسخن. يلا يسخن. اليوم المشاهدين ديالنا فطوركم معانا، لا تشيو لين حتى تفطروا مع اختك. بسم الله. الفراح شحال هادي ما خبزت فيه. راه كاينه العافية. ها هو ها هو. شوف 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 تاكلها. شوف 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 اللي دا خبزه كيمشي يقعد، اللي دا خبزه كيمشي يقعد يمنعو يمشي ياكل خاطيف عندهم. شوف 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 انا عطيتي ديك واحد الكوبره. كاين المرض في الدجاج. اخوتو ما كيتقابلوش، هانتوما سبحان الله العظيم كالدجاج. الدجاجة ولادها، ولكن كيقول لك بحال الدجاجة بلا بزاف ملي كتكون صغيرة شوية كيبقى هي كتقول، هما كيقولوا لها قط، هي كتقول لهم اللي قدام واش ما يلقى قط، اللي قدام واش ما يلقى يعني ما غاديش تعطيهم هي، راه خص اللي قدام شي حاجة يلقى. عشان ايوا يدينا هكا ويدينا هكا. عمرو ليهم بعدا وليدي. جيبي الشبكة، جيبي الشبكة تاع الملون. ايوا الخبيزه ديالنا رائعة، وغنمشيو نفطروا وغادي نوريوها لكم من الداخل ان شاء الله. هذه هي الخبزة ديال العواد جات من بعدا ريحه مرسيطه ما نقولكمش والله العظيم ريحتها كتقلب، لا جنوي بلا والو، قصبو direct عادي. شيبة شيبة اي هذا دابا المشكلة المشاهدين ما نكذبش عليكم، هو ماشي يتبني ماشي الشيبة، الشيب هذا كيبغي الشيبة، الاخر كيبغي الشيبة. دابا البرد ديالنا انا والسي محمد ما فيه الشيبة، البرد ديال ادم ودا راه باقي هو ديال ادم وديال زكريا كياكل الشيبة. تشوفوا المشاهدين كيف تبارك الله، شوفوا الريحة كي جات بنينه، عاود لك بنينه كتجي واعرة على من الزينة والله العظيم الا جات مخيرة ورطبه، ما تقولوش راه واخا العوادة رطبه، كدوبها بلا زيت بلا حتى شي حاجة، نتوما شفتو غير مقيطه بالجمعتها اللي كتجي دابا ما تضرك ما حتى شي حاجة، لا خمارة لا زيت لا رطبه على من الزينة. المهم كبوا معكم خويتي ونشاركوا معكم الطبلية المشاهدين اليوم، كنتمنى من الله تقبلوا على اختكم على التصوير ديالها، غير ديال السي ادم التصوير ديال ادم مع هذاك زكريا ناعس مريض، وما تقبلوا على اختكم داو لي ها كويس بالشيبه ديال الرزيزه. ها قبلوا على اختكم بعطي الله اي حاجة تقبلوها على اختكم تكون في الاعجاب ديالكم ان شاء الله. ها انتم جاكم كويس واعر ولا ماشي واعر؟ الحمد لله يا ربي الحبيب، وكنتمنى نكونوا ان شاء الله في الاعجاب ديالكم، وما تنساوش ال partage واللايكات الزوينة ديالكم الحلوة. والى اللقاء، والسلامة عليكم وبالصحه والراحة.